اه OK، قلت هادو encore سجلنا معاهم، قلت هادو encore سجلنا معاهم. ندير لك انا ال micro normal، قولي لي شري لي، ندير الميكرو ونجاوب. هذه أجواء طيبة وهذه أجواء الحزم التي نشهد وإياكم عبرها قرعة حج هذا الموسم. الزوار الجزائري قلنا إليكم كيف تم التأكد من وجود أسماء استعداد لانطلاق مباشرة عملية السحب، عملية السحب التي هذا الموسم. إذا أجواء طيبة التي تجري. شوية شوية ما عجبهاش. بشير بشير.